يا صباح او مساء الفل والهنا والرضا على احلى اخوات في الدنيا. يا رب تكونوا بخير وبصحه وعافيه وسلامه. تعالوا بقى نعمل كيكه البرتقال. احلى كيكه ممكن تاكلوها ومن غير ما تعصروا برتقال، يعني من غير عصير برتقال. اول حاجه كده زي ما انتم شايفين انا جبت الصينيه بتاعتي المستطيله، ودي اكبر صينيه عندي. معرفش بصراحه مقاسها كام، بس هي اكبر صينيه، يعني نفس مقاس الصينيه الكبيره الالمونيا. دهنتها دهنة سمنة وبدرتها بالدقيق كده زي ما انتم شايفين. ما بقاش فيها اي دقيق خالص، يعني مفيهاش كلاكيع ولا فيها اي حاجة. بدرتها كويس قوي بالدقيق ونفضت الدقيق كله من عليها كده. ودي المكونات بتاعتي: عندي بيكنج باودر ظرف، وعندي الفانيليا بتاعة البرتقال اللي هي بتاعة دريم دي، وعندي 3 بيضات بحرارة الغرفة، وعندي كمان سكر، وعندي سمنة، وعندي زيت، وعندي لبن، وعندي كمان قشر البرتقال اللي احنا كنا مفرزينه مع بعض من السنة اللي فاتت في الفريزر، وكمان عندي دقيق وخل. دي كده المقادير بتاعتي. هتستخدمي ايه يا علا؟ اول حاجة هنجيب كده طبق وننخل الدقيق بتاعنا. انا هستخدم 3 كوبايات من الدقيق. معلومة بقى مهمة علشان الكيكة تطلع معاكي مظبوطة. خلاص كده طلعتي الحاجة بتاعتك اللي انتي هتستخدميها في الكيكة، شغلي بقى الفرن. هتحطي الرف بتاع الفرن او الشبكة يعني بتاعة الفرن او الرف، تحطيه في الرف الوسطاني، يعني تاني رف من تحت وتاني رف من فوق. وتشغلي الفرن بتاعك على درجة حرارة 195 او 190، عشان في افران بتتظبط على، يعني في اللي هو المكان اللي احنا بنعرف منه الحرارة. في افران بتبقى 95 195، وفي افران بتبقى 190. فاذا كان عندك الفرن الرقم مكتوب 190 فاظبطيه على 190، واذا كان مكتوب 195 يبقى اظبطيه على 195. كده او كده الاتنين نفس درجة الحرارة تقريبا. ونبدأ بقى نشتغل على طول في المكونات بتاعتنا. انا جبت الخلاط زي ما انتم شفتوا كده، واول حاجة هعملها هي المواد الجافة. زي ما انتم شفتوا كده في الفيديو بقول لكم ان الكوبايه اللي هتستخدموها في اللبن هي نفس كوبايه الزيت او المواد الدهنيه، هي نفس الكوبايه اللي تعايروا بيها السكر، هي نفس الكوبايه اللي تعايروا بيها الدقيق. تمام. فعشان تطلع معاكي كيكه مظبوطه، ده برضو حاجه من الاساسيات. لو مشيتي على كل الخطوات اللي انا قلتلك عليها دي هتطلعي كيكه تحفه تحفة. احلى من الكيكة الاسفنجية. عايزة اقولك جربي كده الطريقة دي وامشي كده على الخطوات وهتنبهري بجد بالنتيجة. هتلاقي الكيكة معاكي هشة جدا، هشاشان الكيكة الاسفنجية. هتلاقي معاكي الكيكة لونها حلو ذهبي وحلوة ومش بتهبط. يعني في كيكة كتير بعد ما نطلعها من الفرن تلاقي كده وشها هبط، دي استحالة وشها يهبط. امشي كده معايا على الخطوات والتركات اللي انا هقولك عليها وهتطلعي كيكة ناجحة 100%. زي ما انتم شايفين كده نخلت الدقيق 3 كوبايات من الدقيق، وزي ما اتفقنا كده الكوباية اللي بنعير بيها الدقيق هي اللي هنعير بيها كل المكونات اللي جاية دي بإذن الله. بعد ما نخلت الدقيق هحط الظرف الكامل بتاع البيكنج باودر، وده 10 جرام. فهنحط ظرف كامل، او لو انتي عندك اللي هي العلبة الكبيرة يبقى عايري كده معلقة كبيرة من البيكنج باودر. وهنحط رشة ملح، وهنقلب المكونات الجافة دي كده مع بعض ونركنهم على جنب عقبال بقى ما نعمل المكونات السايلة. يبقى انا كده اول حاجة عملتها ان انا بدرت الصينية بتاعتي، دهنتها دهنة سمنة وبدرتها بالدقيق واتأكدت ان هي مفيهاش اي دقيق زيادة. تاني حاجة اللي انا عملتها ان انا شغلت الفرن على درجة حرارة 190 او 195 زي ما اتفقنا، وحطينا الرف بتاعنا في تاني رف من تحت. وبعد كده نخلنا الدقيق وحطينا عليه البيكنج باودر والملح،
خلاص كده المكونات الجافة بتاعتنا بقت جاهزة ومستنية المواد السائلة بتاعتنا. ايه بقى المواد السائلة بتاعتي؟ 3 بيضات بدرجة حرارة الغرفة. يعني ايه بدرجة حرارة الغرفة؟ يعني قبل ما قلت، يعني اول ما نويت كده ان انا اعمل كيكة النهاردة، طلعت البيض قبل ما احضر بقيه الحاجات بتاعتي، وقبل ما اعمل الكيكه او قبل ما ادخل في التجهيزات دي بنص ساعه، بحيث ان البيض بتاعي ما يبقاش ساقع. ليه بقى؟ لان هو لو ساقع هتيجي تضربيه هتلاقيه عمل كده معاكي زي الخرز كده، خرز كده معاكي، فمش هيبقى حلو. فعشان البيض يطلع مظبوط في الضرب لازم يكون بدرجة حرارة الغرفة كده زي ما اتفقنا. حطيت عليه الظرف بتاع الفانيليا اللي بطعم البرتقال بتاع دريم، وكمان هحط معاهم البشر بتاع البرتقال، بس مش هحط بشر البرتقال دلوقتي، انا حطيت بس البيض والفانيليا فقط لا غير، وهشغل عليهم الخلاط دقيقة واحدة بس يا بنات. طب ايه لازمة الدقيقة الواحدة دي؟ علشان البيض يفك، زي اكنك ضربتي البيض كده بالمضرب البيض اليدوي. بيبقى الاول الصفار والبياض لكل حاجه لوحدها، بعد كده لما نضربهم مع بعض كده بيدخلوا كله مع بعضه كده مع الفانيليا. يبقى حطينا البيض والفانيليا وضربناهم مع بعض في الخلاط كده لحد ما اتاكدنا ان خلاص ما بقاش في صفار لوحده ولا بياض لوحده، بقى كده كله دخل مع بعضه. فعشان كده بقول لكم ما تكتروش عن دقيقه، هي دقيقه واحده. بعد ما ضربت البيض مع الفانيليا دقيقة كده في الخلاط زي ما انتم شايفين، هبدأ بقى احط كل المكونات بتاعتي اللي هي التانية، اللي هي بقى عبارة عن ايه؟ اللي هي عبارة عن 1.5 كوباية من السكر، عليهم كوباية نصها سمنة ونصها زيت. عايزة تعمليها كلها زيت مفيش مشكلة، عايزة تعمليها كلها سمنة برضه مفيش مشكلة، بس اهم حاجة الطعم. فعشان كده انا استخدمت نصها سمنة ونصها زيت علشان الطعم كده يبقى حلو. لكن لما بتكون كلها زيت بيني وبينكم ما بتبقاش احسن حاجة، فخلوا دايما المادة الدهنية بتاعتكم تبقى نصها سمنة ونصها زيت. عارفين كمان ايه الاحلى من السمنة؟ الزبدة البيضة اللي هي الجاموسي مش البقري. عايزه اقول لكم ان دي بتخلي الكيكه حتى لما تكون بقى، خصوصا لما تكون الكيكه كيكه عاديه مش كيكه برتقان، بتخلي الكيكه لونها ابيض بياض، بتبقى كيكه مرتفعه جدا، كيكه لونها ابيض قوي، يعني استحاله تشوفي الجمال ده. فجربي كده تحطي زبده اللي هي جاموسي البيضه مع شويه زيت مع الكيكه، وهتشوفي احلى، يعني هتاكلي احلى كيكه ممكن تاكليها في حياتك. فانا بصراحه ما كانش عندي اللي هي الزبده الجاموسي او الزبده البيضه دي، فاستخدمت نص الكوبايه سمنه عاديه جدا اللي هي سمنه روابي، وبقيه الكوبايه زيت. زي ما انتم شايفين كده انا حطيت السكر 1.5 كوباية من السكر على البيض لحد ما نفش كده معايا، وبصوا عمل كده رغوة كده وعمل فقاقيع هوا كده على الوش. انا كده وصلت للمرحلة اللي انا عايزاها. ليه بقى؟ السكر لو ما دبش كويس قوي مع المكونات بتاعتنا بعد كده هيعمل زي عارفين انتوا الفتافيت بتاعت السكر لو فضلت في العجينة بتاعت الكيكة، بعد كده لما الكيكة بتاعتنا بتخرج من الفرن تلاقوها كده عاملة زي في نقط كده على وش الكيكة من فوق، وتلاقوا الكيكة هبطت. ده بسبب ان لنا السكر بتاعنا ما تضربش كويس. فاهم مرحلة ان انتوا اول حاجة تحطوا السكر مع البيض وتضربوه كويس قوي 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 لحد ما تتأكدوا ان السكر خلاص داب تماما. بعد ما حطيت السكر وضربته مع البيض وتأكدنا كده وصلنا للمرحلة اللي احنا شفناها، حطيت بقى 1.25 كوباية من اللبن، لبن برضو بدرجة حرارة الغرفة، يعني مطلعاه مع البيض قبل ما اعمل الكيكة بنص ساعة. وكمان حطيت بقى الزيت على السمنة 1 كوباية كاملة زي ما احنا اتفقنا كده. طب انتي بقى عايزة تحطي بدل اللبن عصير برتقال مفيش مشكلة.
فيا اما تستخدموا كوبايه الا ربع من اللبن زي ما انا استخدمت كده، يا اما تستخدموا كوبايه الا ربع من عصير البرتقال. ده او ده تمام. بس انا عايزه اقول لكم ان الفانيليا اللي بطعم البرتقال مع قشر البرتقال خلت الكيكه احلى 100 مره لما بنعملها بعصير البرتقال. فلو انتي مش عندك عصير برتقال، اعملي زي ما انا عملت كده، الفانيليا بتاعه البرتقال دي بتاعه دريم مع قشر البرتقال، بيخلوا الكيكة طعمها بجد يجنن، بجد طعمها خطير وفي حتة تانية خالص. جربوها ومش هتندموا. بعد ما حطيت قشر البرتقال كده، حطيت معلقة كبيرة من خل ابيض عادي جدا. بعد بقى ما حطيت كده كل الحاجات بتاعتي، هشغل بقى الخلاط بتاعي على السرعة العالية لحد ما بس اتأكد كده ان كله دخل مع بعضه، خصوصا ان انا كنت حاطة السمنة بتاعتي جامدة، فكانت هتحتاج شوية تتضرب عشان تفك بس، لكن لو كانت سايلة ما كانتش هتاخد مني وقت كتير. هضرب بقى المكونات كلها كده مع بعض زي ما انتم شايفين وزي ما قلت لكم كده، لحد بس ما اتاكد بقى ايه ان الدنيا كده كلها ساحت وناحت ودخلت كده في بعضها. ويعني عايزه اقول لكم ريحه البرتقال كانت حلوه قوي من قبل ما تدخل الفرن. يعني عايزه اقول لكم يعني انا ما كنتش متوقعه بصراحه النتيجه ديت. انا كنت على طول دايما بعمل الكيكه بتاعتي بالعصير بتاع البرتقال، فقلت اجرب، يعني انا ما عنديش عصير برتقال، مش هناكل كيكه برتقال يعني. فاستغليت بصراحه قشر البرتقال اللي انا كنت مفرزاه معاكم من رمضان اللي فات، والفانيليا اللي بالبرتقال دي، وما كنتش بصراحه يعني انا كنت بصور للتجربه فقط لا غير، يعني مش اكتر. بس اتفاجئت بصراحة من النتيجة. خلاص كده بعد ما ضربت المكونات السائلة مع بعضها، خلاص كده المكونات الجافة زي ما احنا متفقين كنا مخلصينها وسايبينها لحد ما نخلص المكونات السائلة. خلاص كده خلصنا المكونات السائلة. هجيب بقى اسباتيولا او مضرب بيض، اي حاجة عندك، وهتبدأي تنزلي تصبي كده السوائل بتاعتك مع التقليب. خطوة بقى مهمة قوي يا بنات علشان الكيكة بتاعتك تطلع مرتفعة وهشة زي الكيكة الاسفنجية بالظبط، ان انتي وانتي بتقلبي الكيكة تقلبي في اتجاه واحد وتقلبي من تحت لفوق، يعني تجيبي من تحت لفوق من تحت لفوق وبالراحة جدا وعلى مهلك. احنا مش بنعجن ولا بنهري ولا بننكت، يعني بالراحة كده وعلى اقل من مهلك، وتقلبي كده زي ما اتفقنا كده اتجاه واحد ومن فوق لتحت، من تحت لفوق، يعني كده بنجيب من تحت لفوق، بنجيب من تحت لفوق وفي اتجاه واحد زي ما انتم شايفين كده. ده بقى بيخلي ايه، بيخلي الكيكة تبقى هشة وتبقى عاملة زي الكيكة الاسفنجية بالظبط. يعني عايزة اقول لكم بجد بجد يعني حلوة حلوة حلوة. طبعا بقى لو انتوا عايزينها ارتفاعها يكون عالي قوي، هتستخدموا الصينية الاصغر من دي. لكن لو انتوا عايزين الكيكة يعني الحجم اللي انتوا شفتوه في الصورة بتاعة الفيديو او هتشوفوه في النهاية خالص في النتيجة، استخدموا الصينية اللي انا استخدمتها اللي هي اكبر صينية عندك. بقى اذا كان بتستخدمي صينية تيفال، انا دي بصراحة الصينية اللي انا استخدمتها دي اللي هي الصينية بتاعت نوفال، اللي هي اكبر مقاس في نوفال المستطيلة. انا بصراحة معرفش مقاسها كام، لان هي حتى مش مكتوب من وراها المقاس كام، ودي احنا مامتي كانت جايبها لي في الجهاز بتاعي يعني، فانا بصراحة معرفش المقاس ده حقيقي. وكمان نسيت اسأل ماما، يعني اسألها المقاس بتاع الصينية كام، فانا معرفش، بس هي اكبر مقاس، يعني هي اكبر مقاس حتى قد صينية الألمونيا الكبيرة. فشوفوا انتوا اكبر صينية عندكم، وهي دي اللي انا استخدمتها، لان هي بتبقى مقاسات كده ستاندر يعني. فلو انتوا عايزينها نفس السمك كده ونفس الارتفاع اللي هيطلع معايا في الفيديو واللي انتوا شفتوه في الصورة بتاعة الفيديو، استخدموا الصينية دي. عايزينها اعلى وارتفاعها يكون اعلى، هتستخدموا صينية اصغر. كل ما تستخدمي صينية اصغر كل ما ارتفاع الكيكة معاكي يكون اعلى.
بس امشي على الخطوات اللي انا عملتها دي بالظبط مع كل النصايح اللي انا قلتلك عليها والتريكات اللي انا قلتلك عليها، هتطلعي كيكة 10/10. خلاص كده انا قلبت الكيكة بتاعتي. بس عشان اتاكد، لان انا كنت بقلب الاسباتشولا كده زي ما انتوا شفتوا، عشان بس اتاكد ان انا مفيش دقيق ولا يعني ساعات كده لما بنحط المواد السائلة على الدقيق بيعمل زي فتافيت كده دقيق كده، بتكون مش باينه. فعشان اتاكد بس ان كله كده دخل مع بعضه وكله تجانس مع بعضه، هديها كده تقلبتين بمضرب برضو البيض، عشان كده اتاكد بس ان الدنيا كلها دخلت مع بعضها. وبنفس الكلام بمضرب البيض برضو بقلب العجينه بتاعت الكيكه بتاعتي برضو في اتجاه واحد ومن تحت لفوق، برضو بنفس يعني نفس الاتجاه اللي انا كنت ماشيه بيه بالسباتيولا هو اللي انا مشيت بيه بالمضرب. وزي ما انتم شايفين كده لما برفعها لفوق كده، بصوا ده القوام المظبوط بتاع عجينة الكيكة. جربوا بقى الطريقة وان شاء الله تبقى معاكم ناجحة ومظبوطة. بس اهم حاجة تمشي على الخطوات بالظبط وكل المعلومات اللي انا قلتلك عليها عشان تطلع معاكي مظبوطة وتطلع معاكي زي اللي انا عملتها كده، ويمكن احلى ان شاء الله. ربنا يحسن ما بين ايديكم كلكم، وانا عارفة ان انا اخواتي كلهم شطار واشطر كتكوت يعني ان شاء الله تطلع معاكي مظبوطة و10/10. لو لسه بقى مشتركتيش في القناة، اشتركي بسرعة وفعلي زر الجرس على الكل علشان تنضمي لعيلتنا كده وتبقي اخت من اخواتي، وعيلتنا تكبر بيكو. كمان لو الفيديو عجبك وجربتي الوصفة طلعت ناجحة معاكي، هستنى ان انت ترجعي وتكتبي لي النتيجة طلعت معاكي ايه في التعليقات. ولو عجبك الفيديو ما تبخليش على اختك باللايك. خلاص كده خلصنا العجينة بتاعت الكيكة. هبدأ بقى ان انا انزلها كده زي ما انتوا شايفين في الصينية، وما تسيبيش بقى فتفوتة يعني بالسباتيولا كده، وقرطي كده قرطي على كل فتفوتة ونزلي كل العجينة اللي عندك. ما تسيبيش كده حتة، لا حتة كده ولا حتة كده، لا هاكا ولا هاكا على رأي اخواتنا المغاربة والجزائريين، ولا هاكا ولا هاكا، ما تسيبيش اي حاجة خالص. ف زي ما انتوا شايفين كده يعني كان ناقص ان انا فاهمين الحسها خلاص يعني خلاص مفيش حاجة، وانا عمالة ااكد يعني خلاص يا ست، خلاص يا ست، خلاص خدتي كل حاجة. بصوا اهو الطبق نضيف. هبدأ بقى ان انا ادخل كده العجينة بتاعت الكيكة بتاعتي في كل الحتت كده، علشان بس تبقى دخلت في كل الاماكن. او بصوا اتاكد بس ان هي دخلت كده في كل الاماكن، وبعد ما تكون دخلت كده في كل الزوي بتاعه الصينيه هروح مديها كده رجتين على الرخامه، علشان بس تبقى متساويه كده، لا حته كبيره ولا حته صغيره. اهو بصوا اديتها رجتين كده على الرخامه وخلاص كده كده هي جاهزه ان هي تخش الفرن. طبعا الفرن بتاعنا سخن، وسبتها في الفرن لمده 35 دقيقه. من اول 30 دقيقه تبداي تبصي عليها في الفرن، عشان في افران بتكون حامية وفي افران بتكون باردة. ف بعد 30 دقيقة تبداي تبصي على الكيكة بتاعتك وتعملي لها اختبار الخلة او اللي هو العيدان بتاعت الشيش طاووق. لو العود كده طلع من الكيكة نضيف ومفهوش عجينة ولا في اي حاجة، يبقى الكيكة كده بتاعتنا جاهزة. وادي هي الكيكه بتاعتي بعد ما طلعت. بصوا ما شاء الله تبارك الله اللهم بارك، لونها تحفه، مستويه يعني على الشعره، مفيش احلى من كده. بصوا بوريكم ان انا بعمل لها الاختبار بالخله بتاعت الاسنان، والخله طلعت نضيفه وزي الفل. طبعا هي سخنه، وانا كنت عاملاها لفطار، فيعني انا بصور لكم وفي جماهير واقفه ورايا بتقول احنا عايزين ناكل، بطننا بتصوصو. فكنت يعني لازم اقطعها دلوقتي، مش هينفع ان انا اقطعها يعني المفروض ان انتوا تسيبوها تهدى وتبرد وبعد كده تقطعوها.
بس زي ما بقولكوا كده كان في طلب جماهيري على ريحة البرتقال وعلى ريحة الكيكة اللي كانت قلبة الدنيا، احنا عايزين ناكل دلوقتي كيكة. فاضطريت ان انا اقطعها و ناكل منها دلوقتي. فقطعتها كانت سخنه مولعه، يعني بصوا حتى لو خدتوا بالكم في بخار طالع رهيب. ف ده مش صح. انا بقول لكم هو على كل حاجه بما يرضي الله، يعني ده مش صح. المفروض تسيبوها لحد ما تهدى وتبرد شويه وبعد كده تبداوا تقطعوها. لكن انا كنت مستعجله بصراحه، وزي ما قلت كده كان في طلب جماهيري ورا الكاميرا عايزين ياكلوا كيكه، فقلت بقى ان انا اقطع كيكه كمان وانا مشغله الكاميرا عشان اوريكم من جوه هي قد ايه هشه وارتفاعها مظبوط وطعمها حلو قوي. وبصوا فاتحه لونها مظبوط وطعمها يجنن بجد. انا ما كنتش متوقعه ان قشر البرتقال مع فانيليا البرتقال يطلعوا الطعم ده. جربوها ومش تندموا بجد، تحفه. بصوا من تحت لونها مظبوط، من فوق لونها مظبوط، ولا شغلت شوايه ولا شغلت اي حاجه خالص. هو الفرن من تحت ولا حتى شغلت المروحه، هو الفرن من تحت طلع الجمال ده. جربوها بقى واكتبوا لي رايكم ايه في التعليقات. خطيرة يا جماعة، خطيرة. اكتبوا لي رايكم في التعليقات. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش بقى على اختكم باللايك والشير والسبسكرايب، ودعموني كده وشجعوني يا جماعة. عايزة اوصل لل1000. نفسي اوصل لل1000. بصوا ده كله طموحي، اوصل لل1000. ربنا يخليكم ليا، وبحب قوي تعليقاتكم، بتفرحني جامد، وربنا ما يحرمني من تعليقاتكم الجميلة. بس كده، دمتم في حفظ الله وفي سلام الله، وكل سنة وانتم طيبين، وينعاد علينا وعليكم الأيام بخير. باي باي.